طب اعيش ليه؟ انا بفكر انتحر. انا معيش فلوس ان انا اتجوز واحده حلوه، ان انا اركب عربيه فارهه، ان انا اسكن في فيلا فاخره. انا معيش فلوس ولا عارف اجيب فلوس من حرام ولا من حلال. معيش فلوس ان انا اعيش واتبسط. طب اعيش ليه؟ انا بفكر انتحر. وكمان جيت قلت مجموع الثانويه العامه، خلاص مجموع الثانويه العامه هيبقى الامل بتاعي ان انا اجيب كليه كبيره واعرف اتجوز جوازه حلوه واجيب فلوس من الشهاده اللي انا هدخلها. ورغم ان انا كنت شاطر طول عمري وكنت طول السنه بصلي وطول السنه بدعي ربنا وطول السنه بذاكر وتعبان، وفي الاخر ما جبتش مجموع. انا املي ضاع في الحياه، انا مستقبلي ضاع. ما تقولش ان ربنا ضيع تعبك، ما تقولش ان ربنا ضيع صلاتك ودعائك. انت مستقبلك ما ضاعش. لما ربنا بيسيب باب يتقفل اعرف ان في باب اعظم منه ربنا هيفتحه. عارف الراجل البسيط الغلبان اللي راح يشتغل عامل في مدرسه، قالوا له اكتب بياناتك، قال لهم ما اعرفش اقرا واكتب، طردوه. الراجل قاعد يدور على شغل، لقى واحد مطعم مشهور وعنده خلطه سريه حلوه كده، قال له تشغلني. صعب على الراجل، شغله وعرفه سر الطبخه. صاحب المحل مات، بقى هو الوحيد اللي عارف سر الطبخه وسر الخلطه. فتح محل كبير، بقى مالتي مليونير. ربنا قال على الغلامين اليتيمين وكان تحته كنز لهما. في قصه موسى والخضر ربنا كان عين لهم كنز بس هما ما كانوش عارفين هو فين. انت كمان ربنا عين لك كنز، انت كمان ربنا عين لك كنز في مستقبلك. مش لازم يكون تحت الجدار بتاع الثانويه العامه. دور على الكنز بتاعك، دوري على مستقبلك اللي ربنا مدخره لك وعينه لك. ثم ما تنساش ان كلها دنيا في دنيا. ما تنسيش ان انت مجرد اسم مكتوب على الشاشه دلوقتي. ملك الموت هيجي في لحظه يعمل له شيفت ديليت. اعملي حساب اللحظه دي. ما تنساش ان الدنيا كلها 50 سنه، يوم القيامه 50,000 سنه. 50,000 سنه يعني اطول من عمر الدوله الفرعونيه من ايامها لحد دلوقتي. ومشاكل الدنيا لها حل. ما جبتش مجموعه في الثانويه العامه، عندك فرصه انك تتاجر. ما تاجرتش، عندك فرصه انك تكتشف 1000 موهبه لنفسك. 99% من الناس السعداء في الحياه جابوا كام؟ في الثانويه العامه. الثانويه العامه مش هي مفتاح خزائن رحمه الله. امن باسم الله الواسع. ربنا ما عندوش باب واحد للسعاده والنجاح، ربنا عامل ملايين الابواب. ما نفدت كلمات الله، ملايين الابواب للسعاده وللنجاح.